dire, c'était هو الكبير في الدار. دونك هو اللي كان يجيري لي زافير تاع العائله. C'était un grand génie. Le malheur, c'est qu'à un moment donné, تدخل عندنا في لا بنك. Oui, عندنا une banque. كنت عندنا une banque. C'est que خويا tellement c'était un génie, c'est que تدخل عندنا pauvre, تولي riche. تزيد تعاود تدخل عندها riche, تولي encore plus riche. تروح عندها avec une société en faillite, تولي la société la plus meilleure au monde. Eh oui, mais يقول لك chacun sa gloire, كل وحده لا دوري تاعها. كاين كيما الكسندر لو غران طول، وكاين كيما الكسندر لو غران ثاني ما طولش، هو كان بين. C'est-à-dire que la banque تطلع des investissements, des actions. بويا شاف قال سي با نورمال، قال لا بنك تاعي انايا دروك ولدي هذا فرططو دروك ولا يصوبي لي انايا لا بنك. كي دخل في روحه انا بويا جامي نسمع هذا لو مو انفستيسمون، جامي نسمع اكسيون، يعرف كيف فيلم داكسيون مي جامي لا انتيغري لو مو اكسيون دونتر كونتكست. بدا يدخل في روحه وبدا يحذر ولدي لي برانسيب تاع لا بنك ماشي كيما هكا راك تمد، حنا ماشي بنك اسلامي بركا ما تمد عليك كتبوا لي زانتيري. ويا ما دخلش روحك انايا جو سوي جون نبغي نتيستي جو ريسكي بلا فامي بلوريتاج هذا مين تعرف. ويا حبوك ما دخلش روحك كيفاش ما دخلش روحي انا هو اللي بنيت هذا الاخر وانا اللي ربيتك. ويا سي ربيتني انا اللي تعلمت انا اللي قريت درت جي في دي زيتود ولا ما عجبكش الحال نبقى نعطيك لي بار تاعك وكيفاه تعطيني لي بار تاعي باغي طردني شغله. حنايا جايين من نيرفين في هذه الدار، لا غالب جايين نيرفين. بون انا كنت صغير كنت عادك ندرب باش نتنرفى، كنت مازال ما نتنرفاش غايه. خويا دمر بويا مسكين شغل ضعيف الصحة، شي يكذب بيد الدولة راحت، عاود سي يكذب بيد الزوجة راحت، قال ندير بيد كرعية حط كرع الأولى راحت، الزوجة راحت، وبدا يتكركر في الدرج ضربة حتى اللي طاح في لاستاتيو. في مسكون لاستاتيو تاع من؟ تاع جدي اللي هو بويا. حنا قلنا لا بويا لاستاتيو كش نعرف كل واحد. ليغوني دي سور سي كو هي اللي قتلت بويا. كيما يقول لك ليغوني دي سور انكور اون فوا سي كو لا فامي تاعنا كل بروش يقتل الاخر، سيتادير خويا قتل بويا وبويا ثاني غادي يقتل بويا. وي خويا مسكين قعد يبكي مسكين، يدي سو الشوك. حنا كنكذبوا عليه نقول لا سيتي لانستان نو مكتوبه لا غالب ما معنا كي نديرو. مي هو يبكي حتى الدموع نشفو صاي وعينيه بيضو مولي يشوف والو. قعد 6 موا هو في الدار وحده، وحنا ما بالناش بلي مارشي يروح في لا بونك. يكون لا بونك تتكولي اللي حنا كنا لا ميور بونك في لا ولايه، ولينا حنا نسالو الدراهم اوليو ما حنا نمدو الدراهم، ولينا نقولوا للناس حمبوكم سلفونا الدراهم. هي لو بير في هذه الحياه سي كو خويا ومرته بداو يدابزو باسكو اكتشف بلي ما مرته كتخدع ما خرجتش كيما كان يقرح. ديكو بصح دابا بهبله ولا يهتف في الليل ولا يهتف في النهار ولا يهتف ما في العشيه على الزوج على الربعه على الخمسه ولا يهبلنا. حتى ليه ان مومون دوني السيد مات ولا يضرب المهلوسات ومات. ديكو وليت انا لو شيف تاع البنك. او ديبي فرحت، انا قلت جو في سوفي لا بنك، غادي ندير اسمي في كاع لي زارتيكل دو جورنو. لون كي سوفي la banque de la famille. وليت نمد ادي نتايا انفستيسمون les actions هاي وليت نبان هاك ملياردير هاك دي سونز انتيري روح هاك مع شكون سيدي
اسمح لي سيدي ديروجيتك حظ اسمح لي. قلت لك تكره كي يكون اون بلان ريفليكسيون ما ديرونجينيش. على بالي سيدي بصح واحد راه عند الباب مقبيله راه يترقب راه داير النش حومه كاع راه قلبه. انا وليت يونيش في داري. وراه بصبعي سكي ويتوغ عند الباب اش راه داير؟ قول انا. واحد راه يقول سي با جوست سموه. سي با جوست. لا سيتي ناكسيبتابل. سي ناكسيبتابل شنو هذا الاسم هذا فرونسي. انا ولا على بالي سيدي راه يتمشى ويقول سيتي ناكسيبتابل. شنو يقول انا؟ هذوك اللي تاع سكاني بريموطار. تجيبي لي موطار في الدار. سيدي مالك لي جوندار. ماشي جوندار سيدي بريموطار هذوك تاع سكاني اللي يبيعوا شنو سكاني. بروموتور. قلت هذاك العام بروموتور. كيف سيدي فيه باوطه والرا. دونك انا هذا بروموتور سي بون. ولات عندها اون ابيتود يجي يسكر لي في داري ويروح سي بون. سيدي راه قلب الحومه. دخل عليا دخل. دخل سيدي؟ بيان سور دخل عليا. قولي لها انا. نجيب لكم قهوه وكاطو وكاع. قهوه زيد لاتاي جيت سكنه في داري زيد شدني زيد مزوجه كلها نتاعك الكاطو. صح سيدي كيما تبغي تقول. انا هذا وارث. شتا تو وين وصلنا؟ كشفه. انا هادو دروك طلعوا دو زيطاج هذو لي بروموتور تاع 4 دورو تقول لي سكري في داري انا هادو. انا هذا غادي نوري له انا هذا غادي نوري له باللي لي بروموتور انا ما زعاقش معاهم. انا غادي نكس مع انا هذا. انا غادي نوري له بلي ما يزعقوش معايا. انا نعرف لا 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 مسيو لو بروموتور توجور لا كلاس توجور شنو ما نقول ما شوف على بالي حال سموه حاجه عادوا لها العين في هذه الدار. انا تسعفني اللي بدات تقلاع جوبونس قلاع قلاع نو نخلوها هي كلعوا قلاع العين مسيو لا هيا قول لي مسيو البروموتور توحشنا يا سيدي كيف داير؟ ما تسقسينيش كاني داير مانيش قادر. شوف كاع ما راناش قادر على بال المال اللي راه مقطوع هذه الايامات كاع ما راناش قادر نديم هذا المال اللي مقطوع في هذا الدار. مانيش على هذه سي فريد. ويا اسمح لي والله اسمح لي. شوف فكرتها بالك عاود بالك فكرتها ونسيتها. نقول بينهم وخلص عليه القهوه اليوم ونسيتها. والله غير اسمح لي حابوك. ما رانيش على هذه سي فريد. جيب لي لا سيناتور وخليني نروح. اذا راك باغي تبيع الدار ودير دراهم في جيبك وتفري اموراتك بالخوف خليني ندير لا سيناتور ونروح. ماشي كل سيمانه نقعد نجي هنايا. صاي سيمانه توجور مقلق سيمانه سيناتور هذا ما تعرف سيناتور توجور مقلق. ريلاكس راني جاي على جرها. مي ريلاكس في خردات نجيبوا لك قهوه تزيد تشربها. على بالي بلي تبغي القهوه تاعنا شاك سيمانه تبغي تشرب القهوه تاعنا ها بلاتاي غادي تريح معانا. حنا ما بين توحشوك نبغوك على بالك. في خاطر ديجا كي دخلت عندي ماكش قادر تخو خيسبي. وعلى بالك لا devise تاعي في الدار c'est qu'il faut jamais être crispé. Il faut toujours être à l'aise et comme si c'était sa maison. Allez, ça, trop crispé. La signature سي فريد. لا signature. جيب لي لا signature. صح لك الحمد. signature ها. signature. La tasse. ici باش نوري لك لا فوتو تاعي ملي كنت في بينيدور. جو بونس با كوريتها لك لا ديرنيير فوا باسكو هناك مع ما كوزين سيتي واه هذيك كنت غادي نتزوج بها مي على فان راك شايف مكاتب تشبال لا سويت وي لاكت
لاكت هنا لاكت هذا بلي لاكت هنا شفتها يا جماعة. Et bien sûr, et bien sûr, et bien sûr, le dossier est fait. Quelle signature? Quelle signature? Je dis bien, quelle signature? يا السيناتور انا قررت في زوج. Bien sûr. Bon, على بالي تقعد ما تفيريفيش تدي صوالحك وتروح سي بون. جو بريفير كومام فيريفي. Allez-y, allez-y. Hein. كاين كاين سيناتور. لا راه خسرت. Ah bon? وي فيريفي. Je peux permettre? Permettez? كاين الظلمة هنا على بالك. راح عند الضوء بالك تشوفها. مازال ما لقيت. C'est des recherches, à la base, c'est des techniques. Je trouve la signature. Si elle est fausse ou elle est là. خاصها une signature. تما مازال ما فيتهاش سي فريد. Si, نفرو ما شاء الله. C'est juste que pourtant بنت خويا قالت لي اليوم غادي مول العشاء تلقى السيناتور تاعك. Je sais pas bien كتكون نسات. Du coup, نطلعوا لها. تما تاك تعقل يا سي فريد. نو. تما تا كل سيمانه راك تجيبني هنايا على باطل. كل سيمانه راني نجي نحوس على سيناتور لا ميم شوز نلقى غير سيناتور وحده اللي هي تاعك ما كانش تاع بنت خوك راني نجي بوريان. نو. معك سؤال حق سي فريد انا نروح. لا عينك ما تقلقش ما تشوف ما في غير كيش قهوه مثلا ما وصلتش ها دوك نفهمك مي سي كومبليكي صح. مي دوك نفهم فهمني. هي ستادير كو هادشي مسكينه لوك راهي فقدت بوها ها دوك هاد الدار اللي انا باغي نبيعوها تفكرها بوها هذا الحيط يفكرها بلادوليسونس هذا الحيط يفكرها ملي كانت صغيره تلعب يومها ها هذا الحيط ثاني ها هذا الحيط عندك شي باش يفكرها ولا ما دونك خصنا بشويه هذه سي ادوليسونس خصنا نفهموها بشويه دوك بشويه نخلص عليها بالفطور ونفهمها غايه السيمانه الجايه بسيو غادي تسمي ما تزعقش عليا سي فريد ما تزعقش عليا ماشي تاع تمسخير انا بروموتور كبير سي فريد انا مانيش لاهي تبهليل هذا سي فريد ما رانيش جاي نتعقل هنايا سي فريد انا نخدم غير مع الكبار سي فريد انا نبدا بروجيات غير كبار سي فريد ما رانيش جاي نتبهدل معاك سي فريد ما رانيش جاي نتعقل من الاولى نلعب مع بنت خوك لا انا راك تجيب فيا كل سيمانه علاه انا راك تبهدل عليا كيما هاك علاه مسختني سي فريد مسختني مع الناس مسختني علاه باسكو نبغوك راك صوالحك سي فريد لا خليهم عندك بالك تبدل عليك ها خليهم عندك ها مابقاش نخدم معاك سي فريد حمور سي فيني حمور روح لا قرا مازال ما فهمتش حاجه اخرى اش عندك غادي نموت كيفاش عندي غادي نموت وهذاك واش بسببك غادي نموت بسببك غادي نموت اش دخلني انا اش دخلني انا نموت تخلي ولدي يتيم بلا دراهم بلا عب ها اش دخل يتيم خليك كبك ديرها انا تاني كبرت يتيم وشو مراني دروك صح مرتي تخليها هكا ضعف ها شكون اللي غادي يصرف عليها كون شكون اللي غادي يحميها الشرف تاعها صاي سي فريد صاي حبس علينا السينما تاعك سي فريد
شنو ما صار؟ حبس علينا التعقاد تاعك هذا سي فريد اسمع السيمانه التاليه ما نزيدكش سيمانه خرج لي اتونسيون سيمانه با بلوس ثانية واحدة معقول. C'était une belle bataille, hein. Je pense que je bats toi ou... سيدي انا سمعتك تتوه وتزقق بحال ما يضربوا فيك. لا سي دي تكنيك والله هذيك كي نضرب انا بغيت نتوه باش هذاك بنادم يحس باللي راني ننظر في بلاصته. راك حرقان سيدي راك كتبان بلي. وي سي كي وصلنا حتى ل 12 راوند سيتي سيري كتاب الصوت سيدي. بيان سور كنت الصوت ماني زين. مجهد سيدي. الله يسلمك الله يسلمك. وهذيك شتني كيما هكا جونغ افيك لا بوزيسيون سيتي جوست باسكو انا نستعمل لا تكنيك دي تكنيك جدد. تكنيك درت له. شنو درت له سيدي؟ هذيك يعيطوا لها لا بيزونتور فوالا الجاذبيه جي د بي تاء مغلوطه. مغلوطه. ورا هادي سيدي على بالك. وهذيك شغل هذيك صديق شغل غادي نهود مع لادفيرسير نجبد. جبده. لا انا نجبد. باغ اكزومبل قيس حل. واحد نهمر يفيد لي سيدي. واحد شوف قيس هذا باغ اكزومبل قيس. شو صار؟ والله لا طاحت سيدي. طاحت. طيحتها كيما 5000. فوالا هذه هي. من بعد جبت لادفيرسير معاه. ونعطيه هذيك سمعت هذيك توالي كنت سمعها ستي هذه رب العالمين راني حاطك سيدي انت نضربك بالعمي. سيدي تا والله انا لادفيرسير معاه ونعطيه هذيك سمعت هذيك توالي كنت سمعها ستي هذه رب العالمين راني حاطك سيدي انت نضربك بالعمي. سيدي تا والله انا مجهد. انت نقسم لك بالله انا فور سيدي. الله يسلمك. انا مش حاسبك تضرب كاع كيما على بالك. سي نضرب. راسك بلي هذه المعلومه كاين غير انت وانا واللي اخترعها نعرفوها. احنا ثلاثه. هذه كاينه غير في واحد المكتبه في بغداد كتبوها اون 1700 و اون 1800 لحقت ديك المكتبه. تسمى من 1800 ما كانش على بالها بهذه الطريقه. كانش غير انا وانت واللي اخترعها. اللي اخترعها. او صافي بليزي سيدي عبالك بلي هذه والله تصور شري بالدراهم. بيان سور. تقول خلصني سيمانتي ساعتي. حافظك سيدي. بون شكرا انا ترى سي بون عطيتك معلومه قيمه سي بون بزاف عليك. سيدي كول. لا صحيح. غادي سيدي كول شويه راك عرقل الماء. طلع شويه سكر. تعال. اي روح دير شي شغلك ولا سير المعين ولا شو دير. بون هاد السيمانه سلكت. اي بون كتبت عليك كذب. مي لو بروبليم سي كو السيمانه هاي صار كملوا لي الكذبات. اش بغي نقول لها؟ اش بغي نقول لها؟ باغ مت صاي المت مابقاش نهضر معاك كيما هاك مابقاش كومونيكي معاك سي راني في السما وتراك في الله امبوسيبل غادي نهضروا. اش بغي نقول لها؟ اش بغي نقول لها؟ ولا نقول لها بلي فيها لابيست. من النهار تاع 2000 عام راه فيها لابيست سي بون. راهي فيا ما باش تطير العلماء بحثوا قالوا لابيست هذه محال غادي طير لها لابيست. ولا اوه عينا اليوم. اوه سيتي اون بال باتاي اليوم. ما تقولش سلامتها ما ربينا قالها. مانيش بلاح خويا حبوك مانيش بلاح ما تشتخل فيا تاتالي. كاع مانيش بلاح على بالك كاع راني منافقين ها. هي ما تديرنيش. انا باش نقولها باسكو اليوم بوك رفع كاع الشرف تاع حملاوي. اي وي داير. اي وي اليوم نيوفاتكم كاع طلعتهم انا كاع
كاع تمشوا هاك اللي فاتكم. لا فامي حملاوي اليوم راها او توب. صافي فاتكم راهي سانكم بيان سور. شدت تبع شادي واحد قال لي منان تقدرها تبيع لي نوض ضربه ضربته. قلت له كلشي ولا الشرف هذا الدنيا. شرف. قلت له الشرف ما كاينش ديك الدراهم ولا الشرف. ضربته اي اورابا وي. صافي بصح بيان سور. صافي كاين حاجه ما عجبكش فيها اليوم ماشي غير انت اللي شرفت لا فامي حملاوي كاين واحد اخر. شكون؟ انا توا ولدي انا وولدك بويا جي داخل من الدار كبيره نلقى واحد برا يدير فنش عند الباب الدار. وكيل راني شايفه. يعاير لي تما ويعاير فيك. شوالا يعاير فيك انت بويا. أنا. انت وا حملاوي. حملاوي انت انا وا آه. بصح انا ولدك بويا ما خليتهش. الصحة. وكيما بويا انا تاني رحت عنده ضربته بويا وزدت ردته. ضربته وزدت ردته. سدد ضربته وزدت ردته بويا الشرف. كيما دار بويا ضربته وزدت ردته. فرحان بيا. تفتخر بيا. لا ما تجاوبنيش شدد لا ما تجاوبنيش ضربته وزدت ما تجاوبنيش علاش ما يسمع ضربته وزدت. شكون اللي عندك ضربه؟ اللي كان نشبر. زعلان غبت على شرف بويا. نعرفو الشرف. كي عرفوا شرف بويا تقول تقول لي شرف. انا قلت الشرف. أنا قلت الشرف. شكون اللي قاعد يدير عليا انايا ودير على ابوك؟ جامي ندير على ابوك جامي. ما كاينش الشرف في هاد الدنيا. اسكو كاش بنهار ورحت عند واحد قلت له اعطيني لاكريم وقال لك خلصني اعطيني 10 شرف. لا جامي. جامي بيان سور قلت لك دراهم. راه كاين الدراهم في هاد الدنيا ما كاش الشرف. صافي ها انا نصبح ونطيح ونوض والخبره كاينتني باش يجي هذا وقال هذا خسر لي كلشي هنايا. ها تفهم. قول لي روح شوف راني بعد نقول لي هذيك بنت عمك هذيك مازال لكم تهضروا في رحبه؟ مازال لكم تدوروا في رحبه؟ تسمع ما نقولهم لكش بويا شو انا تبغيني شويه مسكينه. انا تاني كنت صغير الشيلات كانوا يبغوني. والله واه واه شرف. قول لي فاهمين هاك شغل كيف نقول بغيت نحكي لك هاد عشان تبغيني نبغيها نتباغاو بغاو تبغاو يا صاحبي شغل فاهم بويا ودك شي ساهل ثاني. شغل كيما نقولوا حاجه تقولها لك طيح كونفا. اي بويا انا مش بروفيتي منها كاع زعما نبغيها ثاني نمشي نستغلها ولا شنو ما نكذبش عليك زعما نقولها حاجه في البلاص. في البلاصه في البلاصه تبدم بويا وراك لا سوليسيون. تاع سوليسيون غادي تديها للسينياتير باش تروح هي تسنيها وتغلط تصلح الغلطه اللي درتها تاع لي درت البروغوتور. شو بويا؟ هاك لا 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 بويا لا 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 عمري ما نستغل الحب تاع وحده تبغيني باش نقنع الطمع تاعك بويا. انا ماشي كيما هكا ماشي بروفيتير انا يا بويا. انا تاني نبغيك. انت تبغيني تمشي كيف هي تبغيني اكثر. ولا قاعد الخير اللي انت ما بينكش بلي الحب تاعي ليك. نبغي الحب تاعك. يا ودي الانسان ديك سي حاجه فايته هذيك مسكين خذها بتعارض كان يكون في والو. لا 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 ما تهبلنيش كاع بويا ما تهبلنيش كاع. انا اللي بيني وبينها باش نخلي واحد كيفك يخسرها. غادي تبغيك شويه ومن بعد غادي تقيسك كي شطاحك. غادي تقيسك ما غاديش تبغيك غير انا نبغيك امك. لا لا ما كانش الدنيا اللي معاك. هي تبغيني ما تهبلنيش بويا. هي تبغيني ما تقلبنيش كاع عشان يخمم والو. بلي هي ما تبغيكش
تبغيني ما تبغينيش. تبغيني وتخاف عليا. عرفتي عندي ما تغلب فيها. تخاف عليا يا بويا ما نخدعهاش. مرة قالت لك كيما مرة بدلت اي انت راجل ها مرة قلت لك تسعفني سمو خليك تسعفني روح ودي بويا مالك والو. غادي روح ما تروحش اسمح لي بصح نضرب 100 بروموتور لك باغي بصح هي ما راحش عندها كيما هكا. لا لا صح تبغيني انا وتبغي خوها صغير كاين هادو زوج قالت لي نتوما زوج في حياتي. انا ما عندي مني انا ما عندي مني سير صح انت ماكش ولدي انا واش ندير بيك انا دونك انا ولد نجيب ولاد كيما هكا باش نفتخر بهم باش يكبروا لي السلاله تاعي باش يكونوا ليغيتاج تاعي من بعد نتكل عليك دونك انا ما نتكلش عليك في هذه ميسيون سهله كيما هذه دونك انا ما عندي ما ندير بيك انا دوك لا نجيب ولاد كيما هكا وما نتكلش عليهم عرفوا معايا فوالا بويا بصح ماشي كاع كيما هكا. الله غالب ما بقاتش غادي ودي في راسك بلي بلي على بلي غادي يكون تمرض نتايا راك حاجه تبغي ولا غادي ما تقص عليك الله يشاف فيك هذا ما كان الله يشاف فيك وهاب هذا ما كان مليحه. ها في راسك بلي هذا ماشي بغي باسكو الشيء اللي تبغيه كاع في هذا الدار هو خوها لورينزو. يا سي فري على بالي بها بويا باللي تبغي خوها صغير اكثر من تبغيني وعلى بالي باللي ان شاء الله بربي ما يصرى لا والو وبعد شر بلا اذا كاش نهار صرات لها عفسه على بالي باللي هي تنضر بزاف وما تبقاش تسيبورتي هذا الدور اللي يجيها بصح انا تاني تبغيني بويا. يو ماشي كيما تبغي لورينزو بغيتها تبغي تخيل هذيك لورينزو كون يخطفوه ولا بعد الشر كون يصرى حاجه بيتشا يا مرض ولد هذه هي تخاف عليه وكذا ما غاديش تقول على شي فيك هذوك تخاف عليه والقيامه تقوم القيامه تقومها هذه راسي يضر عليك مين هي؟ زعما قيتها خليتها سيبها ما تسحقش ما راحش عندها سيبها تقطع الحمد لله. الله يحفظك صايب ما تحسنيش نخطفوها اوفا نخطفوا لورينزو وندوموندو لها دراهم بويا دراهم البنت خويا شو انا بويا بنت انت باغي تخطف واحد صغير. جو سويس ان جيني لا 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 بويا هذا ماشي كاع يدير هذه هي اللي حمر راسك فريد. الاولى سلها اون لاتر باف خطفناها سي بون ولا ما عندناش كانت منا خورتي منا نقدا بلورينزو باح لا ما كان لا قانون لا لا طرف لا بويا لا ما كاينش انفلوب ما كاين لا والو لا بويا حبس هذا حبس ويلا حبس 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 وإلا قالت ماناش مأمنين نعاود نسلها طرفة كاع صباح زاوج ثالث رابع خامس حتى يتأمن لا ماشي لا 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 ما والو بويا راك من يديك ما تخطف واحد شي صغير على جال دراهم لا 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 ولا صوم نسيت لا صوم ما كاينش لاصوم بويا ما تخطف حتى حد ما نقول والو زيرو هاك انا نقول عندي لا بزاف والو تحت زيرو ما خطفوش انا نقول ما خطفوش هاي تندم هاي تندم بزاف بزاف لا حبس صايب ايه ما تقلقش خليني دوك نهضر معاك غير كلا حد الفكره من راسك اما كانت تبان له صاي دوك نهضر لا ما تقطع والو بويا ما تقطع والو لا ما اول دوك نهضر معاك بويا حمد كده برا هنا يا حمد صاي مليار صباح
يخلوا لي القش، غادي يخلوا لي موعي كنغسلهم، الخطره جايه سياق نسيقه، والسي فتحي يدور غوش دروات، سيدي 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 سيدي، ولا لا راهي طبق في القش، سكنيهم وكليهم وخلصيهم. Pour qu'en fin de compte, là, طبق القش. En plus de ça, بويا راح خلانينا في هذا الدار كبيرة كيما هاك مغبونة. طبقوا القش من داك نسيقوا بالك كاش نهار تلقوني نسيق ثاني ولا حاجة واحدة أخرى. On sait jamais نلقى خدمة واحدة أخرى في هذا الدار. Parce que نحس في وهاب وهاب ماشي لابسة دقيقة وهاب دوك نجي. الناس دي فوا ما يفهموش. دي فوا كي تكون عندك مشكله الا تكري مشكله واحده اخرى باش تحل هذيك المشكله الاولى. تاع الناس لا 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 عندي مشكله لازم نلقى الحل برك وصاي. في ميسكم ماذا بيا نعطيها سنين وخصني نختار ما في بويا وما دارتي. روح انت دبرها دابا. وهاب حسيتك عمي والله لا عندكم لا ميم فوا سبحان الله ونجي كعمي. لا فوا تاع الشرف شنو باغي يدير؟ واه الشرف سي فغي الشرف وي. غير خير وهاب نسمع فيك ان بو سور اكسيتي اليوم شغل نحسها بزاف في الدار. لا لا كان والو ما تخصيش. سور وعمي قبيلات سمعته يزقي قريب يموت عمك قريب يموت. بيبي قريب يموت لا راهي تطلع لها الشعر. عمي يموت شكون اللي قال احنا عمي يموت؟ ما نديروش باغي نديرو. على ما قلتوليش ماشي عايشين في دار وحده. واش غادي نديرو كان نقول لك؟ شا كاين مالها عمي؟ هادي اللي قلات دوا تاع لا طونسيون كاع والمسكين. خاصها غير دوات على طونسيون ما تعرفوش تعيطوا ولا خساره عليك خساره عليكم عايشين في دار وحده ان سو طون ما تجوش تقولوا لي بلي عمي خاصه دوات على طونسيون نروحوا نشروه له. راني نقول لك زبيده شنو ندير راني نقول لك. خطره جايه حاجه اللي عندكم الزبيده راهي هنا. ايا جوست راني هنا. ايوه مسكين وين خصو يدي الدواء ما بقالوش ما دراهم باش يشري الدواء. راني هنا نعاونكم اللي كاينه وهاب نعاونكم بها. بصح شو سيرتي سورتو كو دخلت فيها انت قلت لها بلي هي ماش تسمح فيا وماش تسمح فيه. على بالي بلي تبغي عمك وبيسك راك تبروبوزي باش تعاونينا. وي بيان سور كاينه حاجه فري ساهله تقدري ديري تعاونينا بها. سي اون ليتر داكور شغل غير كونطرا خفيف خصها لي سيناتور خفيفه. سيناتور خفيفه وعمي ليجير وعمك ان شاء الله ما يصالح. نسينيو في الهوا مليحه في الورقه خير. اكسيون وهاب شو راني هادي باش نعاونكم بهادي نبيع انا الدار تاع بويا اللي خلاها لي باش نتوما تريحوا مهنيين. باش نريحوا معايا نمشي يضربوا قلتي لي باغي نعاون عمي باغي نعاون عمي. باغي نعاون عمي بيان سور. هيا بيع عمي عمك. نبيع الدار دار بويا فيها لي سوفونير تاعي لي سوفونير تاعي انا وياك لي سوفونير تاع بوك بابا ماما كي كانوا عايشين كل قنت ودوره جا سوفونير فيها. كيفاش باغي لينا نبيع مون سول هيريتاج ونشم فيه ريحه والديا؟ ما تسنيش. ما نسنيش وها بيان سور كو ما نسنيش هذه كاع ماشي سوليوشن ولا ندير هادشي ليك. ما كانش ليا نو ما تخلينيش نوصل لسيتوياسيون اللي وين نقدر نخمم ما بين عدارنا بويا الله يرحمه ونتايا. ثاني ما تخلينيش نوصل لا سيتوياسيون ما بين نختار ما بين بويا ونتيا. ما كانش فيها ما كانش منها نو نو جو منها؟ نو في با سيني هاك. صح. واذا ما قدرتش تسني خليني نقول لك حاجه زبيده. هذا النهار التالي اللي تشوفيني فيه. ابو تي سور؟ لا مانيش سور نولي غدا ان شاء الله. اي بعد نولي. ولا عاد تسنين ونبيع من بعد.
قلت لكم فاشل. الفشل، الفشل بعم عينيه. ينسى ميسي، ينسى. وتلاقي يجي باللي سينياتير ويحطها لي هنا. هذا مبدا شيلات سينياتير. مي هذه ما قعدش يديرها، ما قعدش يديرها. كي يقول لي منا انا نبغيها، انا نشوف فيها، مي راش مفو تعشق فيها ولا تشوف الميكروفون مي دروك. ليسونسيال في هذه الدنيا سي كو خصك تعيش. العقل في هذه الدنيا مديور باش تعيش بور سورفيفر. ماشي نستعجل نبغي انا نصنفو هذه نصنفو. خصك تروح حتى وين تعيش، وين تعيش باش توصل حتى الكوتي اوبسكور، حتى وين تروح قد ما تقتل باش تعيش. هذا هو العقل. بون ما فهمتش هذه دونك tu n'es pas à ta place. محال impossible. Par exemple إسبان وأنتيغون هذوك تاني سي دي سور اللي ما فهموش باللي ميم سي كو تكون سور لي سور ماشي شرط تفهم. لو بوت سي دو سورفيفر، يكون يعيش هو الصح. هذوك تاني ما فهموهاش، هذوك لا ما فهموهاش. هذوك تاني ماهوش يفهموها. Par contre إثيوبيا بولينيس هذوك قالوا بلي même si on est frères et sœurs, frères et frères. واه لا سيدي كيما اي مريقله مريقله. تشوف راك شباب سيدي. الله يسلمك. صافي بليز سيدي، والله حطيتك هنايا باش اللي يدخل في البيت هنايا يدخل الاولى حاجه اللي يشوفها سيدي. والله عبد بلي توالتك زادت الضوء في البيت، الليمينوزيتي تاع الساره زادت. عندك خدود سيدي، خدودك هاكا الله يبارك عاود خير تا سيدي. عندك خزره وكاع يديك على سيدي. نقسم لك بالله العلي العظيم الا تا صافي بليزي اللي جيت انا سيدي انت سيدي. والله سيدي توجور نحمد ربي اللي عندي سيدي كيما انت. على بالك نورمالمون كاين واحد هنايا خاص في الحيط هذا. بصح سيدي اسمح لي مي راني حاسبك باللي انت تبغي تكون وحدك، انت هو اللي تحكم في الدار، مش اللي يقعد معاك. نو بيان سور نو ما كنتش حدايا. نو ماشي خلعتني سيدي عباك. انا توجور في لو توب. في الوقت. مي خصني واحد تحتي. تحتك؟ واحد تحتي كيف تحتك سيدي؟ جور تحت لو كادر بيان سور. جور هنا اغوش معليش تما معليش تما ثاني قد يكون راجع على شله تما ثاني قول تحتك على لاغوش. تحتي لا والله انت واعي سيدي. حلت لك هاك بيتي مرتك. ما نديش لا جون فيمينين. لا خلينا كيفاه؟ شنو راجل الكاس راجل رقاز. كيتا صايدروك كيتا اوفيسيال. كيتا ما يديروها بولدك. ندير الفشل هذا لو مور تاع لي تروفي وقاعد يفوا الفشل. بصح سيدي كي غير زوج رجال في الدار غير تا ولدك. بورتون كي راجل ضاغر. بورتون راني نشوف في راجل قدامي. انا راجل. بصح يلا. سيدي انا راجل زعما نمشي معاكم في الفاميليا ولا انا خاطيني انا غير خدام. جوستومون tu n'es pas خدام frère. bon جوستومون اوسي هذا الحيط هذا خصو بيرسون بارتيكولير. انا ندير ولدي مرتي واحد بارتيكولي واحد سبيسيال كيما انت نديرها في لاغوش باش يكون البرا دروا تاعي. انا سبيسيال سيدي بارتيكولي تاني. tu le membre تاع لا فامي تاعو. تاع الغالب غير الغالب قانون العائله ما يسمعش نديرو واحد اترونجي هنايا في هذيك الحيط. مي انا دايرك membre de la famille. انا نبغي اكثر من ولدي. وليتك سيدي. انت
انت شو كيما نقول لك شو انت شتا الحيط حيط. شتا الدار دار. شتا البيلين بيلي. كاين ربعه ربعة. اما انت هو خامس في الوسط انا خامس. انت هو الخامس كملتك. انت هو تشد كاع هذا الدار انا اللي شد الدار. انت على بالك كنت تهدم الدار شي صرا ولا كوني تهدم هذاك البيلين شي صرا شي صرا؟ ترك هذيك الدار ترك هذيك الدار ايش باغي تهدم هذيك الدار لا. باسكو راني باغي نبيع هذيك الدار على بالك تقول نجي بروموتور يعيش تهدم ما جاش. بروموتور يهبل يجي كيما هاك صاحبي يهبل لي يدير لي النشف الدار عاود يدير لي في النشف الدار تخيل تاع عليك بودره ولا بعيد. انا فتحي خدام. انا بيلي تاع الدار. انا اللي بلا بيا الدار تهدم. انا اللي لو كان ماشي قانون يسمح يديرني مومبر دو سا فامي. سيدي ما امنش اليوم الهضره اللي هضرها لي. سي فري كنت نبغيه باسكو ملي كنت صغير كبرني وخدمني ماغري كو انا ما عنديش والديه. كبرت يتيم ما نعرفش مام با والديه. هو جا ورفدني وخدمني ماغري كاع الزباين اللي كنت نديرهم كاع الطوايش اللي كنت نديرهم والخدمه اللي ما كنتش نديرها وكاع هكا جامي يسمع فيا. كنت نبغيه بصح اليوم هاد الجاز اللي دارها لي وهاد الهضره اللي هضرها لي وين خيرني باللي انا يبغيني اكثر من ولده. كبرت فيها بزاف واليوم سيدي وليت نبغيه اكثر واكثر واكثر بزاف. واليوم من هذه الدقيقه من هذه اللحظه دروك اي حاجه يقولها لي نديرها وعلى جاله نقتل. تخيل قدار مهرسل كيما يقول هو على سيمانه غادي نعملوا فيها لا سيدي ما تصرى ان شاء الله ما تصرى هذه سيدي. لا ما خليها براس ما نطيح سيدي. انا ما نطيحش سيدي. بون شرفني على بالك اسمح لي سيدي عطشتك والله. باش تعاودها؟ لا والله ما نعاودها سيدي. بون بيسكو راك اوفيسيالمون البرا غوش تاعي الله يحفظك سيدي. غادي نبدو ليميسيون سيدي راني واجد والله العظيم الا راني واجد راني بري. اي حاجه تقولها لي ديرها. غادي نديرو ميسيون شي خفيفه على بالك هادي سيدي اي حاجه تعطيها لي نديرها مالك مريتها. بسير سيري سيغتان جامي في حياتي ماني سير كيما دروك. دونك غادي تروح الدرب تروح تخطف لي لورينزو واتونسيون كاين اون كاف غادي تربطها غايه وتحطها في لاكاف في لورينزو شوف كون دي يقبش فيك ولا اسرع دخلها في لاكاف سيدي شريت كيفاش تفرو سيدي قارع انا مازال ما تقبلش لي تاع نخطف لورينزو اللي عندك زعق. الحراس كيشوفوك ولا كيما هكا دخلهم في لاكاف راه كاين علي فيها ربي 10 متر كاري سيدي كيف هادي نخطف لورينزو انا بنادم نورمال ما قدش نلقاونا نخطف لك ولد خوك. كيف هادي سيدي ما اسمح لي سيدي قبلت انت اسمح لي سيدي بصح انت ما راكش نيشان. كيف نخطف لورينزو ولد خوك سيدي ولد خوك. انا براني ما قدش نخطفها سيدي نمله ما قدش نعفس عليها. نخطف لورينزو زيد نجيفها وندخلها في لاكاف. اما سي بون طيب قطره راك باغي تكون برادرو تاعي سي بون كيف هادي سيدي راني قابل نكون برادرو تاعك برادروش كاع. اما شخصك دير بصح سيدي ما دخلتليش في راسي. ما راكش باغي تكون تسويتك تحتي راني باغي سيدي راني باغي. شوف تخيل راك تحتي كيما هكا ها تخيل راك تحتي كيما هكا ها قول شوف انت كي خرجت ولا خرجت فوق خرجت عندك تخيل اللي يجي يفوت انا على بالي نستقبل الوزراء والولاد يفوتوا هكا يقول شكون هذا الرادرو تاعي شكون هذا سي فتحي لو بغا تخوا تاعي على بالك ولا ما على بالك على بالي سيدي وعجبتني بزاف وفرحت بزاف بصح سيدي
سيدي والله لا ميسيون صعيبه هذه سيدي. اما انا باش باغي تكون البرادره تاعي سي بون قادر تروح. هذه سيدي ها صاي كيف هذه مانيش باغي قلت لك راني باغي نكون برادرو تاعك سيدي. صاي سيدي صاي كون برادرو تاعك. والله غير يكون صاي. دونك شنو خصك دير؟ ايش قاد نقولها؟ قولها. نخطف لورانزو. فوالا فوالا هذه هي. دروك غادي تريح. ميسيون سيرجا. الي. اي ميسيون. بون كاين دو لاتر. واحدة خاوية واحدة معمرة. غادي تنقل من المعمرة للخاوية. لا سيدي حبس سيدي حبس سيدي انت على بالك انا ديجا قبلت لك الميسيون تاع خطيف صح نقد نخطف بصح هذه تاع كوبيلات منات اسمح لي هذه واعره بزاف فريمون قادش نديرها سيدي واعره بزاف هذه سيدي دائما تعشيها لي بالتولدي تحتك على لاكوش رب العالمين. وين كنا حابسين؟ نقولها لنا فوالا ايه بالله غلطان الله يرحمه. دونك عائلة زبيدة حملاوي. لو نون لا دوغي سيمانة جو دي بيان سيمانه بيان سور و لا سوم سي 15 مليار. 15 مليار واحد بيان سور نزعقو 15 مليار. سي بون سيدي كون كاني فوالا خطاتك سيدي غادي فري كوبيها كيما راها هنايا غادي فري في يقولوا تبني انت كتبتها باك سور سيري سيغت راك ما ديتك من عساك. هادشي في القدره تاعي تفكر وي سي فري صاي سيدي راه كونك هاني باك سور عندي رونديفو امبورطون مادا بيان عساك. هادي سيدي غادي غير تروح من هنا وتولي غادي كملتها خطاتك سيدي ان شاء الله بلا ما تدعي ربي صاي ديرها بشغل فريد صح معليش سير رادات زبيدة حملاوي اها 15 مليار لا ديوري سيمانة اي سيمانة رب العالمين نبغيوك سيدي ونبغيو كاع بصح مش هذا كاين سيمانة هادي الناس داري تخطف وحدين برانيين ما يعرفوهم ما والو يعطوهم بالكاطمه بالسامه في غردهم باش يجيبوا دراهم هذا عطاها سيمانه ما بدي فيها بني يعني غادي نخطفها وغادي يكتب له ورقه ثم انا ثاني غادي نعاونها غادي ندي سيمانتين هذيك هي سيمانتين تقتل فيها دراهم سي بون ايوا جا فوتوكوبيا سيدي شكلي سمعت زقا لورينزو عمي قولوا لخويا لورينزو. سيدي غادي نروح نحوس على لورانزو سيدي يولي يقولوا خطفوه. معليش سيدي غادي نسير نحوسو بالك نقى انا بالك غادي نحوس عليه بورت غادي نقلب عليه كاع الدنيا سيدي غادي نروح نجيب لورانزو انا غادي نجيب له روح غادي نجيب له ونجي روح حمد. زفتوا لي هاد لا خامي ما عرفتش نقرا هكا جي باسوي كاع كيش نقرا. وقع تاع الضو ولا وقع تاع الغاز هذه حسبتيها الاخر. شوف هي مكتوبه بالاحمر. عمي ديجا واحد قال بابا يقول ما تزيدنيش حمد. راهم تخيسين الاحمر تدير السكر. الى السيده زبيده حملاوي زبيدة حملاوي يا وليك سودي. القاطنه بافريقيا بالقرب من فرنسا. يعرفونا وين نسكنوا كل شيء عمي صاير راحت عليك راحت. نحن النمور الورديه
لا نخشى أحد. ولهذا خطفنا أخوك لورينزو، وهو بهذا المكان بحي نقطة نقطة نقطة. شو ولا؟ ها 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 ها. لن نقول لك مكان لورينزو. ها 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 ها. عمي ها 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 هو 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 هي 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 هي. اي صح من بعد عمي. يا عمي ها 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 ها. ها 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 ها. أوه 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 نيها. يا عم مش عارف تكتبها. مش عارفه كيفاش كتبها. ولهذا نطلب مبلغ 15 مليار. شحال؟ سيدي ما قيتهاش. 15 مليار. انا مين اجيبها؟ لا لا بديش. 15 مليار. بزاف. ولاسترجاع لورينزو الحبيب الغالي لديكم مهلة شحال؟ 15 يوم. 15 يوم لو فيها 15 مليار كل نهار بمليار. لا تيختي يا ولد 15 يوم فريت الله فيك، اقسم لك بالله هذا اللي دار لك 15 يوم فري حنين ويبغيك. ما هذيك 15 يوم. 15 يوم عباك يبني كاين واحدين يخطفوا ياخذوهم بطرون وكات ما يردوش ليه 15 يوم بزاف عامل انا سيمانه ما بقاش نصبرها بلا لورينزو. وين حالة 15 عمياء؟ عمي كي غادي نديرو بلا لورينزو سي خويا لونيك ربي خلاني غير هو ما عنديش مقوى باش يعاودوا يخلفوا لي خويا واحد اخر ما كاينش واحد اخر نعاود نقول له خويا روح اقعد معايا. عمي دروك كيفاش نديرو؟ شوفنا نلقاو حل. سيدي انا غادي نعاود نحوس عليه، غادي نعاود نقلب عليه الدم سيدي. خرج ليا غادي نعاود نحوس عليه سيدي، غادي نعاود نحوس خرج ليا، غادي نعاود نحوس عليه، غادي جاي سيدي. Ami, j'aurais besoin de ton aide. لقنا صح يفو نعاودو نولو شويه خصنا نلقو حل عمي باش نجيبو لورينزو خويا بصح جوري بوزون دو طون نتايا لا في راسك بلي انا غادي نجيب هذاك ال 15 مليار. انا ما عندي والو كيما راك تشوفي. لا ما كان والو. ولد عمي على بالي مزلوط هذا العام. انا عمي جيت عندك ماشي باش نلقى ثاني 15 مليار ولا بصح من داك على بالي بلي عمي لسانه حلو يعرف يهدر عنده دو بال زيده فيه داك الراس هذاك كاج عندي داك الخنشوش كيما اللي عندك انت عاينك حملاوه كاع ما طاحش النيفو تاعها. ماذا بيا؟ بصح عمي في هاد لا سيتواسيون كشغل انا جو دوموند جوست لو كان تلقانا هكا حل غير صغير هكا مدر داك العقل اللي عندك باش نعاودو نرجعو لهذا. ما كانش. C'est vrai, انا des fois je vais les idées encore non je les mets 15000 idées. عمي صح تفكر خوك كيما هكا تفكر بلي خلاك عندنا امانه خلانا عندك امانه حنايا. C'est vrai. ودروك ما نقدروش نعيشو شغل نتا كيما في بلاصتي عاودبونا وراك معاودنا في بزاف صوالح ورانا عايشين في دار وحده ثاني وكل شيء وعندنا غير هاد الدار وما عندناش كيفاش نديرو باش نجيبو لورينزو. ما عرفتش انا لورينزو نبغيه وموت عليه ودايره كيما خويا انا ثاني ولا ولدي سا ديبون مي ما عنديش لي سيدي سمحي لي. والو نادا. وراك معاودنا في بزاف صوالح ورانا عايشين في دار وحده ثاني وكل شيء وعندنا غير هاد الدار وما عندناش كيفاش نديرو باش
واش نجيبوا لورينزو؟ ما عرفتش انا لورينزو نبغيه وموت عليه ودايره كيما خويا انا ثاني ولا ولدي سا ديبون مي ما عنديش ديسيدي سمحي لي والو. نادا صح عمي لو كان نخمو ونشوفوا كيفاش نديروا بالك ما باليش انا كيفاش بالك هاد الدار ولا بالك راكم خازن غير هنا بالك ما على باليش بالك يكون خازن غير هنايا في الحوش. انا تشوف هنا لورينزو منا ما يكونش بالك يكون يلعبوا هنا في الحوش مع صحاب والو. عمي ما كاش لورينزو حولوا لي لورينزو ما كاش لورينزو اللي هو تعب بصح عمي. كي غادي ندير انا نعيش بلا بيه عمي كي غادي ندير نعيش بلا بيه. كي نديرو عمي ما عندكش سوليسيون؟ مي كيما هكا ما بقى لنا غير حل واحد. عندك حل قلت لك عمي بلي عندك حل. شو ولا هذه لا فلوس نسميها سنيها بصح عمي دار فيها بوكو سوفينير على بالك. جو سي و tu sais très bien بلي زعما لورينزو عندي يسوى بزاف بصح باش نبيع انا الدار على خاطر لورينزو فيها بزاف صوالح. لا اون توكا عندك سيما شحال 15 يوم باش تخمي 15 يوم فوالا بوغ ريفليشير ولا كان نسني في هاد الورقه وي صح غادي نديرها عمي ونخمم جو بروندر مون كونفيرون داكور نسني منسنيش لورينزو مخطوف ما على باليش انا اش ندير نسني هاد الورقه ولا ما نسنيهاش نبيع الدار ولا خلي الدار ولا ما عرفتش سني ولا ما سنيش. نسني ما نسنيش 15 يوم ما على باليش غادي تفوت بالخير. لورينزو خويا ما عرفش كان غاديやるやったかなりそっとね犬行くのねや犬と行くのねضايق كنز مليار انفستيسمون طوكيو ده يا يقولوا يستني كورتون كل مرة يا أجمدو ja, natürlich, Maximilian, ja. Ich habe in Berlin, ja. Ich habe attackieren oder Investissement. 5. Ja. 5 Milliarden. Ja. Und ja, Berlin. Ich habe, ja, natürlich. Auf Wiedersehen, Maximilian, ich habe ein Honor d'appel. Ja. Bonjour, Monsieur Jérôme, sire. Oui, mais bien sûr, vous avez manqué, oui. Comment? Oui, bien sûr, oui. On est pressé. Vous aussi, vous êtes pressé. Mais attendez, 1 milliard, ça va. 2 milliards, ça va. Écoute, 5 milliards. مالك هنا يا سيدي راه يخمم ديجا راني
بالله عليك بنتي بغيت رديتها خليني نفوت كيما راك ما تفوتش واخا عليك صافي سيمانه كملت. Je vous rappelle, monsieur Jérôme. Oui, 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 tout de suite. Monsieur le promoteur. Oh, ou bien, je voulais dire, monsieur Rabah. Hein, monsieur Rabah, Kirak, Hachnak. Ah ben, et le Simano. On s'est dit, elle est mortie. كيفاش ما جاش السيمانة؟ ها؟ Hachnak. C'est pas normal كيفاش ما يجيش. Monsieur Rabah. نجي نكون كاني ويلا يدرا يدرا دوكم في غرضنا باسكو ما تقلقش توجور ريلاكس ها غادي هاد الخطره اللي نعلمها لك غادي تكون ريلاكس باسكو على بالك حنا نتوحشوك على بالك انا كون نشوفك هاد السيمانه امبوسيبل انا نقول نورمال انا نبغي نشوفك كل سيمانه نبغيك تشرب معايا قهوه توجور انا السيمانه نفوتها بلا ما نشرب معاك قهوه نقبل انا مرتي توحشوني بيان سور نتوحشو باسكو نموتو عليك توحشوني مبقاتش نصبر بلا ميك انت كل سيمانه دايني ردني جيبني كل خطره نزيد نجيبك ونعاود نزيد نجيبك ها باسكو انا نبغيك انا نعشق اي فوالا صافا قلت لك سي ان سكري يقعد بيناتنا مي انا نعشق فوالا تبغيني يا يبغيني تسمعوا يبغيني كل سيمانه نجي هنايا كل سيمانه ما عندي ما ندير انا في حياتي انا ما عندي لا بروجيات ما عندي لا ظهر لا وليدات لا والو انا بنتي تزوجت صافي 2 جور ما قديش ما برا نشوفها في دارها لا باسكو خصني راجل خصني نجي نشوفها كون جيت كيما الناس انا تاني كوني ضارب بيدوار في داري هكا بونتو في الدور كون داك السيجار ما قصتهاش كوني كميتها بصح خصني كل سيمانه نجي عندها كل سيمانه كيما هكا كيش غادي يزيد تسمع هذيك كلمة سيمانه غادي ينهبل ولا مش عارف غادي يصرى لي دونك فوالا هادي هي تبغي تشرب قهوه معنا لا سي فريد انا مقلق شويه كيما راك عارف انا توجور مقلق وي توجور انا دابا نفري اموراتي بالخوف وجيب لي لا سيناتور وخلينا نروح داخل لا سيناتور وي كنا غادي نوصلوا لها لا سيناتور سي فري لا سيناتور لا سيناتور مازال موجود دونك غادي تقارع لا ما تقولهاش الله يرحم بوك الله يرحم اللي جابك هذه الكلمه راك عارفها شهيه لا ما تقولهاش لا جيب لي سيناتور نفرو صوالحنا بالخوف ونروحوا بلا ما تقول هذه الكلمه صاير ما تقولهاش غادي نطلق بس تقولها سيمانه وك عليها ابويا ندبع سيمانه زيدوا زوج زيدوا ثلاثة زيدوا شهر قاعدة سيمانة 15 سيمانة هذه هي خلطنا وديها بالسيمانات خلطوها سيمانة نبغوه ونموت عليك سيمانة شبيعة سيمانة شبيعة فيها سبعة فيها شوفي السبعة شبيعة الحد فيها التنين 3 فيها لعبة شي مرة الخميس ها الخميس
الجمعة رقاد الجمعة رقاد رقاد السبت يجي فيه السبت يجي فيه السبت يكون عندك السبت ابويا السبت مالك الحد باسكو السبت مراتكم السيمانة الحد والسبت اروح الحد خير الحد اروح الحد الحد نزيدوها الحد اروح الحد ابويا الحد سيمانة مخيطة والله ما سيمانة 6 شهور تاع سيمانة قسما بالله انت كوراج انت صبر كاع هذيك السيمانات ودروك السيمانة دي صغيرة سمينة صغيرة لا سيمانة وحدة دابا خفت تموت ليلة واحد 2 3 4 5 6 7 سيمانة بابليس حبست ثاني مالك يا سيدي راه مالك هذا هو خير هذه هو خرمت قسما بالله نديرك تاع الجنة ديالي على بالي سيدي دني جنبيه لا هذا هو اللي وقته لا وخر عليها ربنا ضبطك يا واحد نسني ما نسنيش لا كيسيون اللي حيرتني في حياتي هذه هي نسني ولا ما نسنيش نخمم في خويا ولا ولد بويا اش ندير كيفاش هذا غادي نحل هذا دروك هذه هو القعقعه وهذه اللي حاصله فيها كيفاش غادي ندير باش نغيزودغ البروبليم ويعاود يولي خويا عندي للدار كيف غادي ندير وهاب دخل وهاب هاي جيت تشوفك تشوفني وهاب كيف واحد هاد الوقت باش نسمي يهضروا كيما هكا امبوسيبل وحال خصني نلقى حل واحد اخر اللي قادر نجيب ليه خويا ما عندكش حل واحد اخر صعيبة زبيدة صعيبة تسمى سور راهم خاطفينه سور زبيدة انا زعقو دروك شي قال لك الدواء داو مبلعين عليه كيما هكا في دار ظلمه وهكا لا تيغور زبيدة باينة بالضمان بيخلصوا عليه الدور ثاني راهم خاطفينه هادو لا وبالك طايح في الارض ضرب جبد طيح الارض والله ما على بالي بس الضرب سير فيها وماك خويا كاش يبغي ياكل قولوا لي غير ما كان راهم يعطوه امه ياكل عندي هاك لي ريجيم وصاي شنو بغيت ديري كي نديرو دروك لا نشوفو حال كي نديرو ودوك تما يجي بيه زبيدة هاكي عارفة الحل الوحيد اللي كاين هو تخلصي باش تطلقوا خوك زبيدة نخلص صح وهادو بالك هادو هنايا كاع لي بلاني عندي لي بيجو تاوعي كلش هادو صابو دوني ما يكفوش بركي متكبر على روحك على بالك بلي ما يكفوش لا سول سوليسيون سي تبيعي الدار بيع الدار بيعي الدار نعاودو نولو له هاد الورقه باش يولي خوك باش يولي خويا تعرف بلي هاد الدار عندي 3 سنين فيها تفكر معايا غير كي كنا صغار
كي كنا ندورو في هذا الدار ونلعبو بويا بوك لي دو فامي شحال كنا فرحانين. لي سوفونيغ تاعنا كاع في هاد الدار نبيعوهم. زبيده دوك ما فينا الدار على بالي. كاين خوك صغير جو سي. اذا راكي باغيه كاش نهار لورانزو يعاود يولي معانا اللي تبيعي الدار. توحشت خويا. على بالي بلي توحشتني. خويا. هو ثاني توحشك زبيده لما نشوفها يتوحشك. توحشتني وما نشوفه. وما نشوفها فهمنا بلي توحشك باينه بلي توحشك زبيده انت اختك كبيره كبرتوا في رحمه باينه بلي توحشك. وي وي. ما تخبيش. واه توحشني بيان سور لوجيك. صح. سي سكون غافير دروك بس انا مانيش نخمم ساي نخمم نحبس عندي. غتروح عند عمي. تروح عند عمي اللي هو بوك دروك وتقول له زبيده بنت اختك خوك باردون راهي انا سير باش تسيني وتشوف مع البروموتور. طب بصح هذه تسني زبيده سي بون اونفان بون نوفيل هكا غادي يقدو يسلكوا لورانزو وبويا غادي يموت بالفرحه ضروري. نقول بويا بلادي تسني هكا غادي يفرح مسكين. واه تقول له بيان سور بوك يفرح. تقول له بوك يفرح. بوك راه يفرح بصح. بيان سور يفرح وحد لورانزو انت تبغيه هو ثاني كبر معاه وكان يلعب معاه ويبغيه. زبيده ماكش تخمي اليوم. والله راني ديباسي. واه سي فري. وتخو بيان سور يبغيو يتواشاو. سي بون هي. نسلكوا لورانزو. واه. الحمد لله على ربي دوك نروح نقول فتحي هكا بالك اليوم في الليل يطلع. الله فتحي باش يطلقه. عمي عمي داه شد لا والو لا كيفاه؟ فتحي عمي شكون قال؟ ورا عمي بعد سمعتوما اللي تحيي عمي ورا بعد تقول لي والله يقتلني بالك ما تبهلني. لا ما تديرش كيما هكا. ما كان والو والله ما دارها بالعاده كان غير شويه دراهم باش يشري الدواء هذا والله ما يا خوكا انس خوكا مغيه خويا الضوء ماكله كلشي طب صافي دير والله حط بدويه شنو مسبل على بويا تسبلي عليها هذه صح ما تقولوا والله ما تقول ما طب صح تاع بصح خميتي بالخوف. شو غادي نديرو له؟ طيب ريلاكس والله سي بون انا غادي تروح عند عمي هي وتقول له بلي غادي نسني صايب. طب صح؟ غتسني طب صح؟ تاع بصح وانا راهي ديجا بس هاي قاعده تسمعني دوك نقول لها فيها صح والله حيت لي قال لي بروبليم تاع لا فامي صح ما كاينش كاع مشكل. فهمني روح هنا بصح ما تقوليش بلي انا عرفت بلي نتوما هما اللي هذه بروحها ماش قد نقولها لها ثما صايب ما تقولش غادي تروح صايب سي بون غادي والله صايب شوفي رحمه والله ولي غدو سلام يوتا
على بالك كاع سونز اكسبسيون قالوا لي بلي انا غادي نكون فاشل. قالوا بلي غادي عايده تاع حملاوي غادي يصيرها كيما في لو باسي، تسلسل موت مور موت، فشل مور فشل. مي انايا بريسيد هاد لا ماليديكسيون ونجحت. سيتادير كي انا نجحت انا زيد تاني نجحت. وي راني باغي نشوف هاد التشنيفه تتبدل وتولي تبسيمه. باسكو نجحنا كيف راسك بلي ننجح صديق تاني تنجح. انا عندي دراهم تاني عندك دراهم وتفرح اليوم. راني فرحان بويا راني فرحان. ايش باين عليك؟ اللي فات فرحان بويا شو ولا؟ بويا انتيليجون. سي نورمال. خمم. اكستريمون خمم. شو ولا اسكو ديجا جاتك في راسك باللي بالك قال لك دايره في الحساب ما يخرجش كيما راك حاسب؟ نو امبوسيبل. دوك فاهم. نو نو نو. دوك نعطيك مثال بالك انا ماش باغي نقعد ندور نقولها لك ديريكت. فازي. دومينو شتا بغيت تستف دومينو؟ حجره مور حجره مور حجره مور حجره. بويا يكفي حجره واحده تطيح وكل شيء يتكركب. اسكو فهمتني؟ لا ما فهمتكش. شو لا عجبني التخمام تاعك. ستادير شغل بديت تخمم غايه كيما الناس. فهمتني. دومينو ما حجر ما حجر بون سعيد بون بيسكو اليوم نهار مبروك. اليوم نهار البروموتور راه جاي. اليوم وحده اللي باغيك تزهي لي الطابله. هيا فاز عمر لي كلشي. فتحي عمر لي كلشي. فتحي فتحيتو فتحينيو. هيا فتحينيو فتحيتو عمري. فتحي سي بون صاي فهمنا بليك زعفان. سي بون فتحي صاي. داك النهار سي نورمال تنرفيت. سي نورمال نتنرف عليك. وانت نقول بلي دي سيمانه ندير 15 يوم. كي بغيتني ما نتنرفاش فيها لي، كي بغيتني ما نتنرفاش ونجيفك. سي فري يديا دي فوا يزقطوا وحدهم. حنا لا غالب حنا عايشين جايين نيرفين هكا يدينا يزقطوا. لا غالب داك النهار خلط صحي. اسمح لي هيا ولدي فتحي ولدي اسمح لي. ولدي اسمح لي. فتحي هيا ولدي اسمح لي ولدي خلطت. جو ديموند باردون ولدي. تا سيدي نعطيك سيدي بزاف تعاود تزكي عليا سيدي. تعاود تجيفني غلطة. يا صاي سيدي اسمح لي صاي. اي جيب لي كلشي. كلش. كوزينه كاع عندي بلاصي انا. كوزينة حولها لينا. كاطو اتاي قهوه كاع خويا كوزينه كاع خويا كلش. انت ولد سيدي راني راني جاي. نهار مبروك انا نحط كلشي. راني جاي سيدي. بس شنو يستعف. لا دي فوا نقول ماذا بيا كان عندي ولد كيما هاك. ولد موراك. قول لي انا كاع حنا مي مكورا. بغيت تحسيني السؤال اللي ما نعرفش نجاوبهم. شكون تطل مع عمك سي با انا. خطرة تالي اللي شفتها خرجت تتقهوى مع صحاباتها. تتقهوى. وين؟ 4 بوينت. طابي تاع سكاني. قلت لك بروموتور. وانا قلت لك سيدي فيه الطابور راه والبا كيف قلنا نعطيو بريمو دورجا. المهم دخلها حاجه مليحه. جينا ديسيو دخلها دروك. صاي جا مخشم. راك تشم ولا مخشم؟ ريحة الدراهم اللي نشم فيها. ريحة الدراهم. انتوما تنجموش ليش انتوما تشموا ريحة بيتزا تاكوس. ريحة الدراهم ما تشموهاش. الدراهم بداو يتعمروا لي.
عندك دراهم بيت عمر الله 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 اوه ايه ما تصورنيش خويا ما تصورنيش سي فري جو سوي لوم سي بون c'est vrai je suis l'homme le plus riche au monde c'est vrai الدراهم راهم هنا راني كاد حقكم ها تديها هاك تاني قصد هكذا تاني ما نسيتكش هكذا ورا اعطيني دراهم تعطيني كالم يوغا زنزان يوغا زن صاير non c'est pas là oh c'est pas là ouais وانا جبت لي في ستيلو non انا اون بيليو مسيو بروموتور سي là-bas ريا تفضل مسيو بروموتور والله انا فرحانين ميتين بالفرحه انا فرحانين كي جيت مسيو بروموتور كاع راكم فرحانين سي دونك انا هنا كلشي حنايا راك هنا انا هنا تاش دير هنا ديجا اي قف روح جيبها روح جيب روح بنت عمك قف هذوك تجي جيبها خذ روح قف نو مسيو قف ابويا قبل ما نروح الا نعلمك كلشي مارش صاري كيما الكباري ولا تعرف بويا اللي اذا الشمس ما تدورش على الارض النجوم ما يطيحوا في القمر اصبر شكل الشمس كتدور ما دايما يغيبها لي هذا الكلب هذا الكلب واه الشمس تدور توجور يعطيني صوالح ما نقدرهمش شوف بالك حمار مش عارف بصح صافي سيمانه شوف ما نعاودوها شهر سي بون زعما نقول هاد السيمانه صاي قلق قول زدتو نقلق ولا نتوما لي بروموتور في الموديل تاعكم تقروا على القلق خصكم هاو الموديل خصكم تتقلقوا في هذا الدم فكرت حاجه نسينا باش نكملوا الالبوم فوتو تاعي ذاك النهار وي جوبونس كي كنا حابسين جوبونس وريتك تاع اسبانيا وريتها لك كاع بينيتون جو بونس هذه ملي كنت في باري شتا وي سي بون جوبونس الوغ مي ولا لا كوزين تاعي وريتها لك وي هيا جاتا السنيوه تاعنا تاعي سيدي بالقاطو سيدي اتاي مشحر صح خرجناك هذاك مشحر هذاك التشحير هذاك طلع عليه هذاك السيد هذاك شوفيه مسيو فتحي وي دار لي فورماسيون جو بونس ما قلتلكش هذه تاعني كنت مع انا ولي فرونجين جو بونس هذه هي وي فوالا جو بونس الله يبارك دونك انا هذه كنت مع كوزين هذه خرجت معاها وي كبرنا في الحباب بالك كنا درنا ريال بون دوك نشوفوا بالك ما تنسيش جايه نورمالمون جايه بالنسبه فوالا جا وجا وحده سي بارد ما فهمتش شو ما فهمتش جا وحده ريلاكس وراه طلع يطلع بويا شباب يجرها من شعرها قلت لك جيبها جانا ما قلتلكش تقول لي راني جايه باسكو انا ثاني قادر نقول لك راهي جايه جيبها دروك واش باغي دير لها وقت واحد قال لي جايه انا خاطر هذاك الميسيون خاطر جاي خاطر نقول لا صعيب عليك نعطيه إذا راكم تفاهمين تا وبنت عمك
باش تقولها ما تسنيش ما تعاودوا لي الهضره هذيا انا ما تسنيش لا غالب بويا نينا الوحشات تقول جو فو انا عمامها انا اليوم سموها تسني داكور دخلت لها في عقلها تقطع هذا العقل هذا الخاوي جو فو خويا انا شوف انا ما كتقول معاها هضر معاها هي تسني ولا ما تسنيش انتم شو انا ماني داز والو بان يقول لك خصني صراحه بان يقول لك كل شيء نسيور شم الدراهم انت ما تقوليش بويا مالا بك ما تهبلني قلت مين؟ بويا ضربك تشكل فيا في كل شيء ولا كيفاش؟ تكني غادي نسنيك بغيت وقت بيه راك تشوف تاع اسكت راك تشوف اليوم غلطت تخسر لي نهار يعني تخسر لي سيدي يا سيدي سيدي يا سيدي سيدي خرجتك بالميفاي اليوم ميفاي والله لا تعشيك ولا زيد سبيسيالمون ليك انت جبتها لك وحدك ليك وطحت ونط وشريت لك 5 حبات ميفاي 4 شوكولا وواحد فران سيدي حبيبي عجبتك سيدي لا حبيبي سي فريد نو بيان سور جبت لك ليك سيدي نعطيك دور مسيو بروموزيون نعطوك قولي باش تجي تلعبتها لي انايا دروك هذه انا دزت ابويا وراهي جايه دروك راهي جايه سور صاي ما كانت تهبلني راهي جايه سور راك سور راني بالسور بويا برك ما تسكع لي اقسم بالله عمي شو هذا شكاين فا ديريكت لا ما كان والو سكو كنا نكون زعفانين من لورينزو لا مارش هنا هذه هي ورانا فرحانين من غادي لورينزو غادي يخرج اليوم فوالا اليوم عمي كيفاش عرفت جو سي با غادي تسني فوالا باسكو غادي تسني ماشي كومونتير فوالا لا فاي فوالا ستيلو لا. فوالا بغيت تعلمي بغيت نقول لك غير حاجه اللي جبولي تو ريميرسي حاجه لا. وي سي كوميم فرانشمون بالك انا بلا عمي جو نو بو فريمون با سورمونتي هاد لا سيتواسيون اللي راني فيها ما قدش انا بلا عمي ديجا عمي عاودت لي بويا وراك هنايا تو مومون نسحقوك راك هنا والله لا بزاف يعطيك الصحة عمي ميرسي بزاف لي كونساي اللي تعطيهم لنا واللي راك تعاوننا في حياتنا كوتيديان وبزاف صالح دو ريان وي ايش دو ريان انا ندير كيما هكا سي بون سي تو بون اون دي شونس على بالك عندنا عالم كيما كيفك الله يسر سي با دوني والله انا دايما يقولوا لي انت ديما تخمم في الناس تخمم في بواديك تخمم في ولادك هكا انا دايما ناسي روحك توجور ناسي روحك دير ما تخمم في روحك مي هذاك انا توجور لا فامي الله يزيدك القلب على واه نسيت كاع ولا رحنا نسيت نطفي غيسني وخلينا نكمل ان شاء الله ان شاء الله ايوا عمي اخويا ريت على الفابي و يا شيخ ها زيدو قال بغيت نقول لك حاجه واحده اخرى عمي باللي بابايا الله يرحمه هو خوف لو كان راه عايش والله لا يكون تاع فخر العائله نفتخروا بك باسكو tu nous as vraiment épaulés في هذه السيتواسيون كنا كاع محطوطين فيها ولي زيسبري كانوا بو شويه هكا مخلوطين فركسه بزاف دي صوالح ايا وانت عاودتنا ونابيسيون موديل هذه دو ريان اونكور اون فوا بزاف ميرسي انا كلشي لا فامي انا لا فامي كلشي عندي سي كو نسمح في روحي نسمح في كلشي ما تبقى لي لا فامي انا بوك النهار التالي في الفراش تاع البوك كلمت هلا لي في لا فامي قلت له ما يكون غير خاطر قلت له لورينزو وبنتك راهم فوق راسي وعيني
انا مساله بيا ما نبيعش لها الدار، انا هاد الدار انا هاد الدار وكذا تسولني عامل مانيش باغي نبيع هاد الدار. شوف سي راه اللي جيت باش نقول لك باللي بابين ديفون الدار سي با لا بين ديفون هاد اللي جيت انا عرفت ولورينزو كنديرو له لورينزو عيطوا لي البيات ولد بلاد وي عيطت لي جماعه اللي راهي خايفه لورينزو كاين جماعه هذيك جماعه النمور جو سي با ورديه فوالا عيطوا لي وقالوا لي بلي مادام نقدروا نديروا معاك لورينزو نديروا لك اليوم مدام حملاوي زبيده نقدروا نديروا معاك ونردوا لك لورينزو اليوم في الليل الحمد لله. ونعطيهم الدراهم بالتعسير كل شيء كي شريت انا في الجدال ولا احسن نديرهم اللي كذبوا عليك هذوك توجي تصرا كيما شوف توجو كيما واحدين يخطفهم توجو يجوا واحد اخر جماعه وتبقى تلعبها هي خطفتها باش يدوا لك الدراهم. لا شو هذاك شكون قال لك حتى والي كذا باش عرفت كذا باش عرفت كذا باش عرفت عامل شكون خاطفين عاد وسير خطفوا وعيطوا كيما خطفوا وقالوا لي زبيده حملاوي قاطينها بشمال افريقيا قريبه من اوروبا يعرفوها. En tout cas, je pense pas, j'en doute pas, Belly, mais bon, d'accord, puisque tu as fait, ou tu laisses, voilà. ما واحد ما يعرفوش باقي يحضروا ولا يديروا حاجه ميسيون. En tout cas, je pense que, il t'a fait chez TV. Bien sûr là. Déjà la preuve que قالت غادي يجوا دروك انا خصني نروح باش نوجد لها لي باقي في c'est vrai. C'est vrai. خلونا على بالي متفاهمين تا وياه راكم باغيين تبراها بيا وليدي تبغي يخدعني تخدعكم خدعت والو مالك بويا ما خدعت والو صحيح ما شولتي باش انا نسمعها يا بابا تاع ما شولتي باش انا تسمعها تتكاب تقولوا عليها ويا مالك تاع ما شولتي كان يروح ثاني شو الصداع تيا لا شو ستوتا دير الشيء اللي دارك خدعيني ها شو كاين يا عمي؟ بركي ما تكذبي فهمتي انت يا ولدي باش تديري دراهم يدو دراهم دراهم بويا بالك ماشي هي بالك ماشي هي بالك ماشي انا شكون انا مش عارف ماناش كاع بالك فتحي واه فتحي بالك فتحي بالك فتحي ولا ديك ماشي بويا خمت لا خمت بلي بالك فتحي بالك فتحي ما تشوف فيا بالك فتحي سيدي يا سيدي دروك ما غاديش غادي طردني دروك دروك غتعطيني سيدي دروك جبت لك كاطو عاكو راه الساعه تاع الشيكولا فيه جهه شيكولا وجهه لازم وباش تقول لك بلي شريتها انا وحدي كيف بيعنا ضمن نعطيك شاشة خاطر يخمم كيما هاك سي امبوسيبل كاباسيتي امبوسيبل فتحي واسيدي قولي مين جبت هذا الكاطو فتحي؟ سيدي شريته برا عند خضرة عند كيف خضرة سيدي عند اللي بايع كاطو مين ما جبت ومين جبت الدراهم؟ فين جبت الدراهم؟ دراهم سيدي قلت لك روح نافيكيت وجيت وشريت لك الكاطو تاعك نافيكيت وحدي سيدي نافيكيت تما خدمتك تاع الدار تخلي قولي نبغيك ومنا ما تردني كذاب سيدي انت والله لا حاجه انت فري حاجه سيدي انت حاجه هاي بركة ما تلعب او نلعبوها في الدار بديو تفكيريات كاع صحيح كان وتفاهم سير قال لك فتحي باليا ما تكذبش عليك بويا باليا بالبيرة نسيتها في بويا بالبيت صوالح اللي خاسبهم مش صوالح اللي تفاهمهم
ما بغيتش تفهم خويا. ما نفهم والو شنو بغيت تقول لي. خويا كاين بزاف واحد اخرين ولا مش عارف شكون هذول الاخرين؟ انا ولا على بالي شنو صار. قول لي شكون باش نعرف. هاي شكون؟ شكون؟ هو انا بدا بيا نشريها والله. ما نفهم والو. ما نفهم والو شنو صاير فهمت. موتور ابوسي بروموتور. انا بدا بيا نبيعها.